استثنائية، القنصليه العامة للمملكة المغربية في بوردو غادي تكون غالقه الابواب ديالها نهار الاربعاء 14 جونفي 2026 بمناسبة حلول السنة الامازيغية 2976. Donc غادي تكون الابواب ديالها مغلقة استثنائيا هذا النهار، علما بان القنصليه دائما كتخلي ارقام في حاله ما كانت شي حاله مستعجله، فالارقام راه هنا الاشاره. Donc بهذه المناسبة هذه كنقول لكم مبروك علينا السنة الامازيغيه. فالابواب مغلوقه، حاولوا تبارطاجيو الفيديو باش الناس تكون في راسها، بزاف اللي ما كيكونش عارف. غادي تقولوا لي القنصليه ما علماتكم؟ القنصليه راه حاطه في الصفحة ديال الفيسبوك هذا الاعلان هذا، فما عليكم الا تقلبوا على المعلومه، ولكن ما كاين حتى شي مشكل، انا غادي نجيبها لكم حتى لعندكم. نتوما الدور ديالكم هو انكم تبارطاجيوها باش الناس بالاخص اللي كيجيو من بعيد ما يجيوش في هذا النهار ديال 14 جونفي 2026. Donc الابواب مغلقة استثنائيا نهار 14 جونفي. المعلومة ما تخليوهاش عندكم، حاولوا تبارطاجيو.